الاول. يلا سير سير. الاخوان، سمعونا باش نكونوا واضحين. كاين 81 توقيع ديال les auto-écoles، كاين 59 مدرب وقعات. الملتمس وضعناه البارح انا وسي حماد جدور. استقبلونا دوك الناس، عطاونا الوقت، فرضنا عليهم اننا بغينا نشوفوا السيد الوالي باي طريقه. عطاونا اليوم موعد مع السيد السلام الكاتب عليكم. مع السيد الكاتب العام ديال الولايه. بحرا خرجنا من الاجتماع انا وجدور من عند السيد الكاتب العام، ودوك الناس قالوا لنا ودي ما تجيبوش بنادم مازال، غتجيو انتم اللي جيتو بجوج، غتجيو عندنا بجوج. اجتمعنا مع السيد الكاتب العام، هو عاد تعيين، هضرنا معاه، وضحنا ليه الامور اللي وضحنا ليه شنو هي، لان باش تكون عندنا الامور اللي حنا كنعيشوها والمشاكل عطيناها اش واقع، بان راه داونا لساحه المعارض من دار البشره القديمه كنشتغلوا فيها واحد عدد السنوات. داونا تما، جا المعرض ديال الفلاحه حيدونا، جابونا المرأب ديال ال terrain وعلى علم. المهم قال لنا عطونا اقتراحات. كاين الاقتراحات اللي عطيناه، قلنا له ودي كاينين جوج ديال الصلوات في العام، كاينه صلاة العيد ديال عيد الفطر وعيد الاضحى. غادو هاد لا. رجع رجع رجع. المصلات ديال الصلاة نحاولوا نجهزوهم ديال الحي المحمدي والاخرى ديال دار البرش القديمة باش نحاولوا نفرقوا. وطلبنا منه لحينا عليها، قلنا له ودي ما يمكنش الاخوان كيشتغلوا في مرجان وكيشتغلوا في الهدى وكيشتغلوا في الحسنيه، وكتجي الشرطة الادارية كتقول لهم حيدوا، فين غيمشيو هاد الناس؟ عطيونا البديل. قال لك اودي هاد المسالة غادي نتدخل فيها انا شخصيا باش نحاولوا نلقاو ليها مشكل باش الشرطة الادارية ما تجيش لعند هاد الاخوان يبقاو كيشتغلوا، راه تما لقاو الحل. قلنا له ودي تعطانا وعاء عقاري من الايام ديال مديرية التجهيز والنقل، وعطاونا وعود بان راه غادي يتبنى، غادي يدار الحلبة من 2016، وحنا كنغوتوا على هذا الشيء راه ما كاين والو. حاليا كاين وعاء عقاري اخر اللي تعطى الوكالة الوطنية للسلامة الطرقيه، ما كاينش الحل، ما تبنى والو. حنا عايشين دابا في la merde، كندورو كيدورو بينا، كل مرة كيديونا لجهة. طلبنا منه هذا الباب هذا اللي فيه les travaux باش يتفتح لينا باش يدير التدخل ديالو. قلنا له ودي راه الاخوان كيجيو من طريق جديدة، كاين اللي جاي من تمراغت، كاين اللي جاي من اولير، كاين اللي جاي من انزا، كاين les travaux، كنلقاو مشاكل هنا ديال l'embouteillage حدا ماكدونالد. وضحنا ليه باش يعرف بزاف ديال الحوايج، وعطانا وعود بان حنا طالبين منه باش يكون لقاء مع السيد الولي. قال لنا ودي هادشي الطلبات ديالكم راه غادي نوضحوهم للسيد الولي، وغنحاول ما امكن نحدد لكم واحد اللقاء مع السيد الولي. وهذا الشيء هو اللي كاين الاخوان، وتحياتي لكم جميعا. ناس.